هزيمة عين جالوت كانت شديدة جدا على المغول، فالأسطورة اللي كانت بتقول إن مفيش حاجة هتقف قدامهم عشان يسيطروا على العالم الإسلامي اتهدمت في اليوم ده. ورغم إن حصل عدة اشتباكات ما بينهم وما بين المسلمين بعدها، إلا إن الهجمة اللي كانوا بيجهزوها في سنة 702 هجريا كانت مختلفة. فالشائعات كانت بتقول إن أعداد الجيوش كانت ضخمة وإن الانتقام المرة دي هيكون شديد. النهارده هنتكلم عن آخر المواجهات الكبرى ما بين المغول والمسلمين. النهارده هنتكلم عن معركة شقحب أو مرج السفر. في بداية القرن ال13 نجح الزعيم جنكيز خان في توحيد صفوف القبائل المغولية تحت رئاسته، وبدأ في تكوين إمبراطورية هتكون من أكبر الإمبراطوريات في التاريخ. ففي خلال بضعة سنين قدر إن هو يضم أراضي منغوليا لحكمه وتوغل لداخل أراضي الدولة الخوارزمية، فوصل لإقليم غزنة وضمه ليه بعد أن قتل السكان ودمر الكثير من المدن في خلال غزواته. وبعد وفاته سنة 1227 ميلاديا تابع أولاده وأحفاده خططه التوسعية من بعده، فزادت مساحة الإمبراطورية المغولية جدا في عهد ابنه أوجداي خان أو أوقتاي خان، حتى شملت بلاد خوارزم وخراسان وفارس، وامتدت حتى حدود دولة سلاجقة الروم، واللي أعلنوا تبعيتهم التامة للمغول بداية من عام 1243 ميلاديا بعد وفاة أوقتاي خان بسنتين تقريبا. وفاة أوقتاي خان أشعلت الصراع على السلطة في إمبراطورية المغول، فتولى جايوق خان ابنه الحكم بعد 5 سنين تقريبا من وفاة والده، ولكنه استمر في الحكم لمدة سنة ونصف فقط وتوفى بعدها. فانتقل حكم المغول من بعده لابن عمه مونكو خان عام 1251 ميلاديا بعد عديد من الصراعات بين أفراد أسرة جنكيز خان. مونكو خان كان قائد حازم وقوي، وقدر إنه هو يسيطر على الحكم وقضى على الاضطرابات اللي في البلد. وبمجرد ما اطمن إن الوضع بقى مستتب، أمر أخوه هولاكو إن هو يتحرك بالجيش المغولي ناحية غرب آسيا ويقضي على طائفة الحشاشين في بلاد فارس وعلى الخلافة العباسية في بغداد. وفعلا بمجرد انتهاء هولاكو من المهمة الأولى وقضائه على طائفة الحشاشين، توجه بجيش المغول المرعب ناحية بغداد، واستطاع إن هو يدخلها في سنة 1258 ميلاديا الموافق 4 صفر سنة 656 هجريا. فانتشر الجيش المغولي في المدينة ودمروها وقتلوا آلاف السكان فيها، وكتبوا نهاية الخلافة العباسية في بغداد رسميا في اليوم ده. وفي خلال أقل من سنتين تقدم هولاكو من جديد بجيوشه ناحية الشام، وبدأ يخضع المدينة تلو الأخرى تحت سيطرته، ونجح في دخول مدينة حلب سنة 1260 ميلاديا وقتل من أهلها الكثير. دب بعدها الرعب في العالم الإسلامي من قوة المغول المخيفة، خصوصا بعد إرسال هولاكو رسالة كلها تهديد لسيف الدين قطز حاكم دولة المماليك الناشئة في مصر. وبدأ العالم كله يشعر إن مفيش حاجة هتقدر توقف المغول عن تقدمهم والقضاء على البلاد الإسلامية. ولكن يشاء الله أن يتوفى زعيم المغول مونكو خان في الوقت ده، ويشتد الصراع بين إخواته على الحكم، فاضطر هولاكو إن هو يرجع بمعظم القوات بتاعته عشان كان شايف نفسه الأحق بالحكم منهم، وترك الجيوش المغولية المتبقية تحت قيادة القائد كتوبغا لمواصلة خطته بالهجوم على مصر. وفي رمضان سنة 658 هجريا الموافق لسنة 1260 ميلاديا كتب الله النصر للمسلمين، وانهزمت قوات المغول على يد السلطان سيف الدين قطز والمماليك في موقعة عين جالوت الشهيرة، وبرزت بعدها دولة المماليك كقوة حامية للدين الإسلامي في المنطقة. اللي حابب فيكم ان هو يعرف اللي حصل بالتفصيل في معركة عين جالوت يقدر يتابع الحلقة اللي احنا قدمناها على القناة من عدة شهور من خلال الرابط اللي هيظهر في اعلى الشاشة ليكم. وفاة الزعيم مونكو خان كان ليه أثر كبير جدا على وحدة الإمبراطورية المغولية، فبدأ الصراع يزيد بين حكام الأقاليم المختلفة اللي شكلت الإمبراطورية، خصوصا بين الدولة الإلخانية اللي أسسها هولاكو واللي كانت بتحكم الجزء الجنوبي الغربي من الإمبراطورية، وخانية القبيلة الذهبية اللي كانت بتحكم الجزء الشمالي الغربي منها تحت قيادة قائدها المسلم باركا خان، واللي كان تعاونه مع المماليك ضد المغول الإلخانيين في معركة عين جالوت من أهم أسباب النصر وقتها. وفضل الصراع بين خانيات المغول المختلفة والصراع الداخلي في الدولة الإلخانية ذات نفسها والصراع بينها وبين دولة المماليك مستمر لحد ما وصل محمود غزال للحكم في سنة 695 هجريا، وأعلن الإسلام كدين رسمي للدولة الإلخانية، وقدر إن هو يستقل بيها في خلال أقل من سنة عن دولة المغول الكبرى في الشرق. وزي ما حصل تغييرات كبيرة في إمبراطورية المغول في الفترة اللي بعد معركة عين جالوت،
فكان هناك تغييرات كبيرة جدا بتحصل في دولة المماليك. فبعد مقتل سيف الدين قطز وتولي الظاهر بيبرس الحكم، بدأ بيبرس في حملة كبرى لتطهير الشام من الصليبيين، وتابع من بعده السلطان المنصور سيف الدين قلاوون وابنه الأشرف تنفيذ المخطط ده. ونجح فعلا الأشرف في فتح عكا آخر معاقل الصليبيين في الشام سنة 690 هجريا، ولكن للأسف أصابت تخبط الدولة بعدها، فتم قتل السلطان الأشرف على يد نائبه في سنة 693 هجريا، وتولى الحكم من بعده أخوه الصغير الملك الناصر محمد بن قلاوون وهو عمره 9 سنوات. فاستغل أحد المماليك ذو الأصول المغولية الفرصة، وكان اسمه العادل زين الدين كتوبغا، وخلعه من الحكم وعين نفسه بعدها حاكما على البلاد، واستمر في الحكم لمدة 3 سنين كاملة. وفي إحدى الأيام وفي خلال رحلته لتفقد أحوال المدن في الشام، سيطر أحد المماليك وكان اسمه حسام الدين لاجين على القلعة في مصر، وأعلن نفسه السلطان الرسمي في البلاد، وفضل في الحكم 3 سنين تانيين لحد سنة 699 هجريا، وبعدها تم قتله، واستقر المماليك على رجوع الملك الناصر محمد بن قلاوون للحكم من جديد بعد ما كان تم 14 سنة تقريبا. في الفترة دي كان محمود غزان حاكم الدولة الإلخانية قدر إن هو يسيطر على الوضع بشكل كبير، وقضى على جميع الاضطرابات في مملكته اللي بقت قوية جدا، وبدأ يفكر بعدها في مواصلة حلم آبائه وأجداده إنهم يسيطروا على مصر والشام، وكان شايف إن دولة المماليك بتمثل عقبة كبيرة في تنفيذ المخطط ده، خصوصا بعد تحالفهم مع خانية القبيلة الذهبية العدو الأكبر ليه. فلما دخل عليه في يوم من الأيام سيف الدين قبجق أحد المماليك اللي كانوا هربوا من مصر، وقال له إن البلاد بتعاني من تخبط كبير وفي صراع كبير على الحكم بين المماليك، بدأ يفكر جديا في غزو الشام من جديد. وفعلا استغل الهجوم اللي عمله بعض المماليك على منطقة ماردين التابعة ليه كحجة للتحرك ناحية الشام ومهاجمة المماليك، فبعت لكل البلاد التابعة للدولة الإلخانية في 1 محرم من سنة 699 هجريا، وطلب إن هم يرسلوا ليه آلاف الجند عشان حملته على الشام المنتظرة. وفي خلال فترة قصيرة زاد جيشه عن 120 ألف جندي تقريبا، وتحرك من العاصمة تبريز ناحية ديار بكر في 19 محرم من نفس السنة. على الناحية التانية كان الناصر محمد وصلت له الأخبار بتحرك مغول الإلخانات بجيش ضخم جدا ناحية الشام، فجمع جيوشه وتحرك من القاهرة بسرعة كبيرة جدا ناحية دمشق، فيقال إن المسافة اللي بتاخد 3 أيام قطعها مع جيشه في يوم واحد فقط. وقدر إن هو يوصل لدمشق في اليوم الثامن من شهر ربيع الأول، وعرف هناك إن محمود غزان كان أمر قتله شاك قائد مقدمة جيوشه إن هو يعدي نهر الفرات، واجتمع بعدها معاه في منطقة حلب يوم 17 ربيع الأول سنة 699 هجريا. وفي نفس اليوم تقريبا خرج السلطان الناصر بجيوشه من دمشق وتوجه ناحية حمص. في الوقت ده سكان مدينة حلب وحماه كان جالهم حالة فزع شديدة بعد ما عرفوا باقتراب جيوش المغول منهم، فساب عدد كبير جدا منهم المدن، وتقهقرت الحميات العسكرية ناحية جيش السلطان الناصر عشان تنضم ليه. وفي يوم 27 ربيع الأول سنة 699 هجريا التقى جيش المغول والمماليك في منطقة وادي الخزندار، ووقعت بينهم معركة كبيرة جدا استطاعت فيها ميسرة المسلمين إن هي تقهر ميمنة الجيش المغولي في بداية المعركة، وكان واضح إن النصر هيكون ليهم، ولكن فرقة مكونة من 20 ألف جندي قدرت إن هي تسند ميمنة جيش المغول بأمر من غزان شخصيا، في نفس الوقت اللي كانت ميمنة المسلمين بتنهار قدام ضغط المغول القوي. فقرر آلاف الجنود إن هم يهربوا فجأة من المعركة وانسحبوا ناحية الجنوب، وبدأت بعدها ميسرة المغول تلتف ناحية قلب جيش المسلمين، فأمر الناصر محمد جيوشه إن هي تنسحب بسرعة من أرض القتال قبل ما يتم تطويقهم بالكامل، فتركوا أسلحتهم والجمال وانسحبوا بسرعة ناحية بعلبك، وحصل المغول على كثير من الغنائم منهم. رفض بعدها غزان إن هو يتتبع جيش المماليك الهارب خوفا من إن يكون ده كمين منهم لجيشه، فبدأ مسيرته ناحية دمشق، وأمر جيوشه كلها بعدم التعرض لأي حد من المسلمين في مدن حماه وحلب وحمص. وبعد فترة وصل لدمشق وعسكر قدامها بعد ما بقت خالية تماما من أي جيش يحميها، فدب الذعر في المدينة وهرب الآلاف من السكان منها. فقرر أئمة وشيوخ المدينة إن هم يبعتوا وفد الغزان يطلبوا الأمان منه عشان يهدوا الناس، وكان على رأس الوفد ده شيخ الإسلام ابن تيمية. فلما التقوا بيه أخبرهم إن هو أرسل الأمان للمدينة فعلا قبل وصولهم، وإنه منع أي جندي من التعرض لسكان المدينة الخالية من أي جيش يحميها. فرجع الشيوخ للمدينة يبشروهم بالاتفاق. ولكن بعدها بفترة قصيرة وصلت الأخبار لغزان إن مجموعة من الأرمن والكرج في جيشه أغاروا على بعض الأماكن حوالين دمشق وقتلوا أهلها وقاموا بأعمال التخريب والسلب والنهب. فأمر غزان بمعاقبة المتسببين في الواقعة دي
لأنه كان مصمم يظهر كحاكم عادل أمام أهالي المنطقة. بعد فترة وصلت الأخبار إن السلطان الناصر محمد بن قلاوون كان نجح في الرجوع لمصر، وبدأ يستعد لتنظيم الجيوش من جديد للانتقام من المغول. ولكن غزان كان عارف إن العملية دي كانت بتاخد وقت كبير، فقرر إن هو يرجع لبلاده وترك فرقة مكونة من 60,000 جندي مغولي وعلى رأسهم الأمير بولاي عشان يحموا الشام، وعين سيف الدين قبجق كوالي على دمشق. ولكن بعد رحيله وصلت الأخبار لبولاي إن الملك الناصر نجح في تجهيز جيشه بالفعل وبدأ في التحرك ناحية الشام. فأخذ الأمير بولاي فرقته ورجع فورا ناحية الدولة الإلخانية عشان يبلغ محمود غازان بالتطور اللي حصل. فاستغل الناصر محمد الفرصة وبعت لسيف الدين قبجق وأمره إن هو يرجع من جديد في صف المماليك مقابل إعطائه الأمان. فوافق قبجق وتم استقباله استقبال حسن في معسكر السلطان المصري. وبعدها توجه السلطان ناحية دمشق وأمر الناس هناك إن هي تتمرن على حمل السلاح، ولم يفرق في دعوته ما بين الشيوخ والأطفال، لأنه كان عايز الجميع يبقى مستعد للمعركة القادمة مع المغول. بعد كام شهر وتحديدا في سنة 700 هجريا بعت غزان للسلطان الناصر محمد في مصر رسالة كلها تهديد، وذكروا فيها إن هجومه في العام السابق جاء بسبب هجوم المماليك على منطقة ماردين، وهددوا بإن جيوشه واقفة على حدود الشام وإنه بيخشى لا تدخل المنطقة في أي وقت وتفعل بها كل شر. فرد عليه السلطان الناصر محمد بن قلاوون رد قوي، وقال له إن هجوم المماليك تم لأن مفيش اتفاقية صلح موجبة ما بين الطرفين، وقال له إن حكام منطقة ماردين كانوا بيصدروا المشاكل دايما وأبدا من أيام والده ليهم. ورد عليه وقال له إنه لو كان هدف المغول فعلا هو الانتقام من الهجمات دي، فكان المفترض إن هم يعاقبوا المتطرفين من المماليك اللي نفذوا الهجوم ده فقط، وما كانش المفروض يهاجموا المدن والناس البريئة في الشام. وختم رسالته بأن المغول المسلمين لم يتبعوا قول الرسول صلى الله عليه وسلم: المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده. بعد الرسائل دي وضحت الرؤية إن هناك اصطدام قوي جديد ما بين مغول الإلخانات والمماليك في المستقبل القريب، وإن الهدنة اللي حصلت هي هدنة خادعة. وفعلا اتحققت الرؤية دي بعد قدوم الرسائل لمصر في شهر رجب سنة 702 هجريا، واللي كانت بتبلغ السلطان الناصر إن محمود غازان بدأ في تجميع جيش جديد وضخم لغزو الشام. فبدأ فورا الناصر محمد بن قلاوون في تجميع جيوشه لمقابلة الخطر المغولي القادم. في الفترة دي كان محمود غازان عبر مع قتلو شاه وجيوشه نهر الفرات واستقر أمام قلعة الرحبة، وبعت منها رسالة لكل أمراء الشام بيبلغهم فيها إنهم لازم يدخلوا تحت طاعته ويسلموا المدن بتاعتهم ليه، وإلا فالقتل والسبي والنهب هيكون مصيرهم. وكان واضح جدا اختلاف لهجته وكلامه عن أول مرة دخل فيها الشام. وفعلا هجم بعض أفراد جيشه على القرى المحيطة وبدأوا في عمليات السلب والنهب، وكنتيجة لكده انتشر الرعب في الشام، خصوصا بعد عدم ظهور الجيش المصري حتى اللحظة دي. فبدأ الناس يهربوا من حلب وحماة ناحية مصر والقلاع الحصينة في المنطقة، وتقهقرت الحاميات العسكرية فيهم ناحية دمشق. في الفترة دي وصلت لغزان أخبار عن وجود بعض الاضطرابات في شرق دولته، فقرر إن هو يرجع لبلاده وساب مهمة قيادة الجيوش كلها لقتلو شاه ووكله بالقضاء على الجيش المملوكي بالكامل. بعد ما تولى قتلو شاه قيادة الجيش المغولي، أمر فرقة مكونة من 5000 مغولي إن هي تستطلع الأحوال حوالين مدينة دمشق وتشوف أعداد جيوش أعدائهم. فانطلقت الفرقة دي وقتلت في طريقها الكثير من الأهالي وأسروا أطفالهم ونسائهم. فلما وصلت الأخبار لدمشق قرر زين الدين كتوبغا القائد المملوكي ذو الأصول المغولية مع والي حمص وعدد من الأمراء إن هم يطلعوا على رأس فرقة مكونة من 1500 جندي في يوم 10 شعبان ويتواجهوا مع الفرقة المغولية دي. وفعلا قدروا ان هم يصطدموا معاهم، وقدروا بذكاء شديد ان هم يهزموهم وقتلوا منهم الكثير، وحرروا النساء والاطفال من قبضتهم ورجعوا برؤوس المغول لدمشق. ولكن الانتصار ده سبب حالة من الهلع اكبر في المدينة، فالسكان خافوا لانتقام المغول يكون شديد على اللي حصل، وبدأت الاصوات تعلى وتفكرهم باللي حصل في بغداد من 50 سنة تقريبا وازاي دمر المغول المدينة وقتها. فقرر امراء الشام المتواجدين في دمشق ان هم يجتمعوا في ميدان عام، وبدأوا يتناقشوا هيتصرفوا ازاي قدام السكان، خصوصا بعد تأخر الجيش المصري في الوصول. وبدأت الأصوات تعلى في النقاش على وجوب الاستسلام للمغول لأنهم مسلمين ولا يصح قتال المسلم للمسلم. وبرر أصحاب الفتوى دي قولهم بأن محمود غازان ما كانش خاضع للإمامة الجامعة للمسلمين في الوقت ده، فلا يصح اعتباره من الغزاة. وبدأ البعض الآخر يساندهم ويقول إن لازم يستسلموا لأن لا طاقة لهم بقتال المغول، وربنا قال: ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة. ولكن هنا
خرج شيخ الإسلام الإمام ابن تيمية وبدأ يصيح في الناس ويتصدى لنبرات اليأس وسط عامة الشعب، فشدد على وجوب قتال جيش المغول القادم وشبههم بالخوارج اللي خرجوا على علي ومعاوية واللي ادعوا ان هم احق بإقامة الحق عن باقي المسلمين، وبدأ بعدها يحمس الأمراء ويقسم ليهم ان هم هينتصروا. وطاف بعدها في شوارع المدينة بيخبر الناس بضرورة القتال، وقال فتوته الشهيرة وقتها انهم اذا رأوه على الجانب الآخر اي جانب المغول وعلى راسه مصحف فليقتلوه ولا يترددوا. فبدأت الهمم تزيد في المدينة وعزم الجميع على الدفاع عنها، وزادت الروح المعنوية أكتر بعد وصول بعض الكتائب المصرية لدمشق وانضمامها للجيش الشامي، فبدأ الجميع يستعد للمعركة القادمة. اتحركت جيوش الشام من دمشق تقريبا في يوم 24 شعبان، وعسكروا بعيدا عن منطقة مرج الصفر على أمل إن الجيش المصري يوصل ويجتمع معاهم قبل المعركة. ولكن في خلال انتظارهم هرب عدد كبير من الجند ناحية دمشق، فدب الذعر في المدينة من جديد، وبدأت الشائعات تنتشر وسط الناس إن أمراء الشام هربوا بالجيش بتاعهم. وزادت الأقاويل لما لقوا ابن تيمية خرج على حصانه من المدينة وبدأوا يتهموه بالهروب، فلم يلتفت ليهم الشيخ واتجه بحصانه ناحية الجيوش المسلمة للانضمام ليهم. فضل الذعر في المدينة مستمر لحد ما وصل أحد أمراء دمشق للمدينة يوم 29 شعبان، وأخبر السكان إن جيش مصر وصل بسلام واتجه فورا ناحية أرض القتال عشان ينضم للجيش الشامي، وقال لهم إن هو حضر بنفسه عشان يطمئن عليهم، وخرج بعدها للانضمام إلى جيوش المماليك والشام. هديت بعدها الأوضاع واطمأنت قلوب الناس شوية بعد الأخبار دي، ولما أعلن في المدينة إن اليوم التالي هيكون أول يوم في شهر رمضان الكريم بدأت الناس تصلي وتدعي في المساجد لنصرة الجيوش الإسلامية على المغول. بعد اجتماع الجيوش المصرية والشامية مع بعض تم الاستقرار على أن يكون موضع القتال هو منطقة مرج الصفر، وبدأ ابن تيمية يمر ما بين الصفوف ويحمس ويشجع الجنود ويبشرهم إن هم هينتصروا، وأصدر فتوى بالإفطار يوم المعركة عشان يبقى كل الجنود في كامل صحتهم. وفضل يلف ويخطب بين الجنود لحد ما وصل للكتيبة اللي فيها السلطان في المنتصف، فرحب بيه السلطان الناصر محمد بن قلاوون واللي كان عمره وقتها لا يزيد عن 18 سنة، وطلب منه ان هو يفضل معاهم في المنتصف عشان يتبارك بيه في المعركة. ولكن الشيخ ابن تيمية اعتذر في أدب من السلطان وقال له ان هو من أهل الشام والسنة تقتضي ان هو يحارب مع أهله، ورجع بعدها يلف ما بين الجنود ويخطب فيهم ويحمسهم من جديد. في فجر يوم المعركة واللي كان يوم السبت 2 رمضان بدأت الجيوش تتحرك ناحية أرض القتال بعد تقسيم السلطان الناصر محمد بن قلاوون ليها، ووصلوا ليها في نفس وقت وصول الجيش المغولي للمنطقة تقريبا. وبعدها بدأ ابن تيمية يلف على الجنود وياكل قدامهم عشان يأكد على فتوته بوجوب إفطارهم اليوم ده. تواجد في قلب الجيش السلطان ومعاه الخليفة العباسي الجديد واللي كان بيتواجد في القاهرة بعد سقوط الخلافة العباسية في بغداد، وكان معاهم نائب السلطان سيف الدين سالار وبيبرس جاشنقير وكتير من أمراء دولة المماليك. أما ميمنة المسلمين واللي كانت على مسافة كبيرة من القلب كعادة المعارك في الوقت ده فكان فيها سيف الدين قبجك اللي حافظ على وعده بالانضمام للمماليك من 3 سنين ومعاه عساكر مدينة حماة والعربان. أما الميسرة فكان فيها عساكر حلب والأمير بيبرس الدويدار مؤلف كتاب التحفة المملوكية واللي بيوصف فيها أحداث الفترة دي بالتفصيل. ورغم ان الجيش المغولي كان عدده ضخم ومنظره وسمعته مرعبة جدا، إلا ان السلطان الناصر محمد ربط نفسه في فرسه عازما على الاستشهاد في اليوم ده، وطلب الشيخ ابن تيمية ان هو يتحط في أشد مواضع القتال، وكان الجميع عازم على القتال لآخر نفس عندهم. على الناحية التانية ما كانش المغول عندهم معلومات كافية عن الجيش اللي بيحاربوه وما كانوش عارفين متقسم ازاي تحديدا، فقرر قتلو شاء ان هو يركز كل الهجوم بتاعه على ميمنة الجيش الإسلامي عشان يكسر تماسكهم ويقدر بعدها ان هو يخلي جيشه يلف ورا جيش المسلمين ويطوقهم تماما من كل الجهات. وبعد فترة من الترقب انطلقت إشارة القتال وبدأت المعركة. انطلقت ميسرة المغول في سرعة مخيفة ناحية ميمنة جيش المسلمين، وبدأوا بمجرد التحامهم معاهم في تسديد الضربات بشكل عنيف جدا ليهم، فاهتزت الميمنة وسقط عدد يقترب من 8 ل 10 أمراء من المماليك نتيجة للهجوم ده، على رأسهم الأمير حسام الدين لاجين الرومي. فبدأت بعدها الميمنة تتقهقر وقدر بعض المغول ان هم يعدوا ما بين الصفوف للخلف. لاحظ الأمير سالار نائب السلطان اللي بيحصل في الميمنة من بعيد، فبدأ يصيح بصوت عالي هلك أهل الإسلام، وألح على السلطان ان هو يبعت المدد ليهم بسرعة. فبعت فعلا السلطان ليهم فرق من الميسرة والقلب عشان تساعدهم، فتفاجئ المغول من وصول الدعم للمسلمين واشتد القتال بشكل عنيف جدا في المنطقة دي.
فقرر كتلو في الوقت ده ان هو ياخد مجموعة من القوات ويطلع على جبل قريب عشان يشوف المعركة كويس ويشاهد انكسار جيش المسلمين بعد ما حس ان التفوق هيكون ليهم. ولكنه لما طلع وبص على ارض المعركة اتفاجئ جدا لما شاف جيش كبير من المسلمين لسه موجود على يمين المنطقة اللي فيها القتال. فجاب احد الاسرى من امراء المماليك وكان اسمه عز الدين ادمير وسأله مين الجند اللي في القلب والميسرة، فأخبره الأمير إن ده الجند المصري. فاتفاجئ جدا كتلو لأنه ما كانش يعرف إن الجيش المصري وصل وانضم لجيش الشام. فأمر كتلو جميع جيوشه إن هي تنسحب مع قدوم الليل وأمرهم بالتحصن فوق الجبال، فاتبعهم الجيش المملوكي وبدأوا يحاصروا المنطقة اللي متمركز فيها المغول. على الناحية التانية كان السلطان الناصر محمد بن قلاوون والمماليك بدأوا يستجوبوا عدد كبير من أسرى المغول، وعرفوا إن المغول بيعانوا جدا من العطش لقلة المياه فوق الجبل. فهدا تفكيره ان هو يفتح ثغرة في الجيش اللي بيحاصر الجبل عشان يسمح للمغول ان هم ينزلوا ويتجهوا ناحية النهر للشرب، وبعدها يقدر ان هو يهاجمهم من الخلف. وفعلا امر جيوشه بالتراجع وفتح ثغرة في صفوفهم في الوقت اللي كان بيحاول كتلو ان هو ينزل بجنوده من فوق الجبل. فمر كتلو بمعظم الجيش في سلام ومفضلش غير 30,000 في المنطقة. ولكن مع اقتراب الفجر ونزولهم من الجبل امر سلطان المماليك الجميع بالهجوم عليهم من الخلف. فتقدم المماليك وبدأوا يسددوا الضربات لجيش المغول المتفاجئ، واشتدت المعركة ما بين الطرفين لحد وقت شروق الشمس. وقدر المسلمين ان هم يقتلوا اعداد كبيرة جدا من جيش المغول، وحاول الباقي ان هم يهربوا، وغرق معظمهم في نهر الفرات وهم بيعدوا منه خلال هروبهم. وبكده انكسر جيش المغول المرعب اخيرا مع نهاية المعركة. أعداد الخسائر ما بين الطرفين مش مذكورة في الكتب، ولكن تقدر خسائر المغول في معركة شقحب بالآلاف، وما قدرش غير عدد قليل منهم إن هو يهرب ناحية عاصمة الدولة الإلخانية مع قائدهم كتلو ويقال إن محمود غزان لما عرف بأخبار الهزيمة استشاط غضبا لدرجة إن الدم سال من أنفه وبصق على وجه كتلو وعاقب عدد كبير من أمراء الجيش بتاعه وقتلهم. أما السلطان الناصر محمد فرجع دمشق وتم استقباله استقبال الأبطال فيها، وعمت الفرحة في المدينة كلها، وأقام شهر رمضان بالكامل في دمشق قبل أن يرجع للقاهرة. وفي خلال فترة قصيرة من المعركة تقدر بشهر أو 40 يوم تقريبا توفى محمود غزان حاكم الدولة الإلخانية، وانتهى مع وفاته حلمه بالتوسع ومهاجمة الشام من جديد. اتمنى تكون الحلقه عجبتكم، ولو عايزين تعرفوا اكتر عن تاريخ المغول تقدروا تروحوا لقناه الاستاذ حمدي سلطان. فالراجل عامل مجهود كبير جدا بقاله كذا شهر وبيسرد تاريخ المغول من بدايتهم حتى زوال الامبراطوريه بتاعتهم، وهسيب لكم الرابط بتاعها في اول تعليق للي حابب ان هو يروح ويتفرج عليها. وطبعا بالمره وانتوا نازلين لو عجبتكم الحلقه دي ما تنسوش تعملوا لايك وتشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس لو انتوا اول مره تشرفوني. ولو انت مشترك قديم وحابب ان انت تدعم القناه فممكن تنزل على الرابط اللي هيبقى في اول تعليق وتشوف الخطط اللي احنا بنقدمها ليكم عشان تحصل على المزايا وتقدر تشوف الفيديوهات قبل ما تنزل رسميا على القناه. وبس كده، اشوفكم على خير المره الجايه ان شاء الله.